السيمو عندك يطيح لك. ناري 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 ناري. فاش كانت عائلة العزاوي واخده الطريق الى مدينة اكادير، قرروا باش انهم ياخذوا واحد الاستراحة من السفر، بحيث انه يونس والسيمو مشاو باش يلعبوا، حتى العزاوي بغى يتعاند معاهم. والمشكلة انه كان غادي يتهرس في الاخر ديال الفيديو. كان ال concept ديال هذا الفيديو هو انه عائلة العزاوي غادي تخرج من طنجه بالاتجاه ديال اكادير، بعد انهم بغاو يرجعوا لدارهم من بعد ما دوزوا الصيف في طنجه. وفي الرجعة ديالهم بغاو يمشيو لباحه الاستراحة باش يتسارجاو واحد شوية. والمشكلة انه العزاوي سخن عليه راسه وهو يمشي باش يلعب في هذه اللعبة الخطيرة، ما تخيلوا شنو وقع ليه. هانتوما خوتي يلا خرجنا من طنجه شادين طريق لاكادير، وبلاتي وهذه اول باحه استراحة وقفنا فيها والدراري كيلعبوا. وماشي كنلعبوا، كنغامروا هنا، ودابا وقت اللعب. وانا بغيت غنزل من هادي ما قدرتش، وراه تابعنا الطريق. يلا وحلت في هاد السلسلة، يلا الله يعاونك، خليك واحد تما تدبر راسك. وراه هاد اللعبة ديال الدراري الصغار ماشي ديال الحترفه بحالك. وراه داكشي علاش وحلت فيها، حيت هي ديال الصغار. ناري على وحله وحل، ناري. انا باغي نهبط منها. هي شوش كدير ليا؟ رجليك كيحصلوا رجليك. يا ولات يا ولات يا ولات. وباش نكملوا الروتين مع عائلة العزاوي، ابتسام هي اللي غادي تتحمل المسؤولية ديال هادشي كامل، وغادي تتكلف بالسياقه ديال هاد المسافة اللي بقات. ها حنا شادين طريق، واللي سايقه هي لاله ابتسام، احسن شيفوره في العائلة هي انا المنقذه. دابا شحال عاطينا ال map ابتسام؟ هنا لاكادير 8 السوايع ان شاء الله. اخوتي غنوصلوا من دابا 12 ولا 14 ساعة. علاش؟ وانت غادا ليا ب 60 ولا 80 وفي l'autoroute. المهم غتوصلوا بخير وعلى خير، هذا هو l'essentiel، هو انكم توصلوا بصحة جيدة وبكل قواكم العقلية. الحمد لله غتخلي لنا شي عقل. واحد القضية، راه الشيفور هو اللي كيتكلف بالغدا والعشاء، هادشي علاش ابتسام ولات كتخلص اي حاجة كتشريها للاطفال. ابتسام، وابتسام. نعم. انت اللي غتسوقي. اييه. اذا انت اللي غتخلصي الفاتورة ديال الفطور. لا ما متفقينش. شوفي اللي كيسوق هو اللي كيتكلف بكل شيء. لا ما يمكنش. شوفي شحال تما، شحال هنا؟ 203 دراهم. سيري خلص. وحتى لهنا غادي نختموا النهار ديال العزاوي بهذه التحنقيزه اللي غتخليك تطرطق بالضحك. واه يا ناري، ودابا حيت ما نقدرش نقص. سيمو هرب وخليه. ولا ما نقدرش نقص. سيمو جي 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 جي. غنقص برجل واحد. يلا سير. ويلي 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 ويلي، عندك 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 عندك. شوقع شوقع شوقع. وإلا كنتي وصلتي حتى لهاد الدقيقة ديال المشاهدة، ما تنساش دير معاك واحد like واشتراك للقناة الا كنت كيعجبك بحال هاد المحتوى. واهم حاجة في هادشي كامل هو انك تفعل الجرس باش دائما تكون انت هو الاول، وتتهلاو ونتلاقاو في حلقة جديدة.